ايش لابس؟ ايش لابس هذا؟ لا والله عاد ايش لابس؟ كذي بابا، الدنيا باردة، البس بردات طويلة شيء. زين، شنو هذا اللون؟ كان شو يسوي هذا اللون؟ بالاخضري؟ لا والله لسه مناظرك هنا هناك اللي يسوي مناظر هيك. لا، عدلها شوي. هاي شنو؟ بس بس شنو؟ ايش فيها؟ لك كذب والله، كذب والله، جديد الكاميرا خرب. لك كذب. يا الله يا الله. السلام عليكم. هلا زحمه، انت ما تستحي حاط المناظر هنا ليش؟ ليش صديقي؟ ما حلوه. عرفك تعرفني. بس ما حلوه. انا عجبتني، شو ما بيها. انت عجبتك هاي المناظر؟ إيه. بس والله ما حلوه. ليش؟ يا اخي، انت هسه شنو وجودك بالحياه؟ شو عليك؟ لابس مناظر لعبان نفس والله. شو عليك؟ انت شو عليك؟ لا حبيبي، شو انت تدفع بيها؟ شو عليك؟ لا تدفع حبيبي، لا تدفع. صديقي، عرفك تعرفني. ما حلوه المناظر حبيبي، ما حلوه. لا تخليني اسوي شيء مو زين وياك، لا تخليني اسوي شيء مو زين وياك. شو تسوي؟ والله العظيم اخابر الامن عليك. شو تخابر؟ حاط المناظر هنا. شنو يعني؟ شنو يعني حبيبي؟ لا تراني مزاجي طايح حبيبي. عرفك. تراني ما عندي عقل براسي. انا براسي مثلث. شنو يعني؟ شنو؟ ها؟ لا لا لا، اقلب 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 اقلب. السلام عليكم. السلام. عليكم، شلونك؟ شلون صحتك؟ حبيبي الورد. شنو هاللابسه اخوي؟ ايش في هذا اللابسه؟ اشوفه قدامك؟ ما حلو. ما حلو؟ والله ما حلو. بعد انت حلو؟ انا شنو، انا حلو؟ لا. والله بس انا احكي على هدومك مو على شكلك. الهدوم ولا نفس ملابسك حبيبي؟ لا حبيبي، هذا ما حلو، انا انصحك تنزعه. نزعه؟ اي تنزعه. ما تنزع مالتك، لا. تريد انزعه؟ نزعه. حبيبي، هاي نزعت. بس انت تنزع مالتك. نزع مالتك على شنو؟ شو انت تريد تتعارك؟ شكو؟ ما تعرف انت حبيبي. لا والله العظيم هسه انزع اتعارك وياك. انت حبيبي، انت اجيتنا من البدايه. اجيتك، بس انت شنو لابس هذا؟ انا ما اسمح لك تلبس هذا الشيء. تعرف ايش مكتوب هنا؟ تعرف ايش مكتوب؟ حبيبي، ايش عندك وياي؟ ما حلو هذا حبيبي، ما حلو، ما عجبني. على نفسك عيوني. ما عجبني حبيبي. على نفسك عيوني. شنو شريعة؟ انت هم لابس ما حلو لعد يلا. حبيبي. انت هم لابس ما حلو، انت وخليك. حرية وديمقراطية، انت ايش عليك؟ حرية وديمقراطية مو وياي حبيبي، ويا الشعب، انا مو ويا الشعب. حبيبي، على نفسك. شلون الشغله راح اسوي لي عركه هسه بنص الغرفه. على نفسك والله. حبيبي، هذا ما حلو، ما حلو. ما حلو، على روحك. تنزع هسه تنزع. ما نزع حبيبي. والله العظيم تنزع. والله العظيم تنزع. والله العظيم تنزع. يلا حبيبي، يلا روحوا روحوا روحوا، ما نتعارك وياكم. يلا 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 يا روحوا، يلا روحوا، يلا يلا حبيبي. تضربني؟ اسمعني، اضربك والله. لا والله العظيم اضربكم، اضربكم والله. ترى بقلب. السلام عليكم حبيبي، شنو شعرك؟ ما حلو. شعرك شلون؟ انا شعري حربي. حتى انا حربي. لا، انت مو حر، انا عندي ذوق. حتى عندي ذوق. انت ما عندك ذوق. والله؟ لا والله ما عندك ذوق. ايش بين لحيتي؟ بعدني شاب حبيبي، بعدني شاب، بعد ما بعد شاب. طب انت شايب، انت بقد ابوي حبيبي. والله العظيم. انا بقد جدك؟ ايه. تحترم نفسك حبيبي، احترم نفسك. احترم نفسك. هفي؟ لا، ما هفي حبيبي. تحترم نفسك. انا احترم نفسك. اي هاي الملابس بعد لا تلبسها وشعرك بعد لا تسوي هيك. لان ما عجبني كلش. يلا حبيبي توكل. توكل. لا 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 توكل حبيبي. توكل حبيبي. يلا بابا. توكل. توكل حبيبي. توكل حبيبي. لا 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 بس توكل والله، ده وياك والله العظيم، ده شاق وياك والله. انا صديقك، انا صديقك والله العظيم، بعد ما اسوي هاي. ما تعرفني. لا، ما هي بعد هاي. okay، بس تعال، بس تعال. ها شعرك بعد ما استوي، تعبت لو لا؟ شعرك تمام تمام. لا، مو قديم والله، ذاك اليوم. ايش لابس؟ صدق كذي ما حاكي وياك، ما لك علاقه. هاي ايش لابس؟ ايش لابس؟ يلا ايش لابس؟ ما حاكي وياك بابا، ما حاكي. ما هاي ليش، ليش تشتري؟ ليش قلت؟ تعال اخوي، عليك الله، تعال بس، تعال بس. ما هذا ايش لابس؟ بس ما ايش لابس؟ لا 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 لا، بس والله والله خلي اخلي شيتك والله. فعال ايش لابس؟ ايش لابس؟ لابس من يمك انت؟ ما حكي، ما حكي، من حكيك ما حكي. ايش لابس؟ شنو وردي؟ شنو حمراء واقع عليك؟ يا ولد يا ولد، بس بس ما ايش لابس؟ شنو هاي؟ ايش لابس؟ شلونك؟ اخوي بس وردي. شنو حزام ما عندك تجيب لك حزام؟ لا لا عمي، لا لا. ما حكي. اخريدك. ايش فيك دفعت؟ لا لا، قلت لي ولدي يحكي كلام حقي، عيب عليك. شو لا تصيح، لا. انت ليش ملابس كذا وعمالك تصيح؟ انا اطول منك، اطول منك، اطول منك، بس ملابس. يا ابني وخر عن نفسك، وخر. وخر. بس وخر، خل اخابر الشرطه، تعال. لا لا لا. هاي حواجبك زوج جواري. تعال حبيبي، انت شنو يعني؟ لا لا، تحكي السالفه. اسمعني اسمعني، اعطيني مجال، اعطيني مجال. بس على فهم. مو شغله، بس هذا ما حلو. ايش عليك انت بابا؟ انت ايش عليك؟ ما حلو، ايش عليك انت؟ بس اعطيني مجال، هذا ما حلو حبيبي، بعد لا تلبسه، ترى بعد ما خليك. على مودك جاي والله، على مودك، على مودك. شنو على مودك؟ انت شلون؟ تعال اخوي، بعد الزوراء بعد ما تطبها بس اليوم. لا لا، لا. انا هم ورطتك وياي وانا. لا لا، ما دقوا معي، دقوا معي. ذولا ما يستاهلون، ذولا ما يستاهلون ذولا. يلا برا برا. يلا يلا. يلا حبيبي، يلا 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 يلا، امشي منا، يلا امشي امشي، يلا امشي امشي. يلا. تعال اخوي واقرب. السلام عليكم. حبيبي. شو اخوي؟ انا قلبك. بس هاي شنو؟ ايه؟ لا ما عرفت. لا، ليش لابسه؟ ليش لابسه؟ ايه. ما عندي غير، اعطيني اليمه فانزع. لا، ما اعطيك كذا، بس انا على مودك جاي اسالك اخوي. بس هذا ايش لابس؟ ما حلو. ادري ما حلو، هو الان ما حلو. إيه، ليش لابس؟ توازي اسال وياك بعد قد حلوين انيقين يخبلون. انا ما حلو. ليه؟ لا والله انا الله خاطري ما حلو. يصير احسن منهم، يصير احسن انا اصير منهم. احسن منهم. البس احسن منهم. طيب تقول يلا. عم الولد نضحك، ما حلو. خاف تدري من اللي هذا؟ منين لك؟ من البالات، من باب الشرجي. اي بعد. ايوه، ب 1000 دينار هذا لو بيش. 950. يا عمي ما حلو والله. رجع لك ربع؟ ما إيه، نضحك، رجع بعد ما لي. نضحك تلبسه، ما نضحك. رجع لي لا، هذا. على مودك، على مودك جاي نحكي. خليني اشوفك الربع. وينه؟ هات. والله احنا محتاجين ربع. تحتاج ربع؟ اي والله. بالعباس انا اريد لي ربع اكملها حتى اروح من العلاء الباب. عمي والله ما حلو. عمي والله ما اعطيك ربع، دا شاقه وياك، اعطيك ربع. شنو السالفه؟ يعطيني ربع. صديق كذي. يعطيني ربع. عندك تنطيط؟ ها؟ عندك تنطيط؟ لا. ليش اعطيك ابوي؟ اشتري احسن لك. انا اشتري. الصباح الولد قد حلو، خبه. يموت الولد وانت تموت. يفلش هذا، يفلش هناك. قطع عمي هذا. خاب الولد اصلا بعيد عليكم لين يخبل، لين مو وانت مستواك. صاد، وانت صاد. إيه. انا ما حلو. على مودك. عمي هو الولد ينصحك، هذا ما حلو. بس الولد والله ما اعرفه. شنو؟ ما اعرفه كذي، يحكي الحق. الولد والله حكى الحق وطني، هاي بوسه. عمي غالي، اشكرك. لا لا، ترى تنشق والله. فديتك.